المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى الله تكونوا على خير وبخير. هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي كي جا تبارك الله لذيذ وجا غزال تبارك الله وجا خاتر، المريقه ديالو معلكه. هانتوما كتشوفوا. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش بال partage وشاركوه مع الاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم. انا جيت وجبت فيديو جديد ان شاء الله وبغيت نشاركه معكم. انا جبت الحمص هنا، جبتو غسلته مزيان من الغبرة وبايت رطبته ليلة كاملة بايت يترطب. ودابا انا غنشاركو معكم ان شاء الله. غنقشرو هكا كامل، ما نخليش فيه هاد القشرة كله نقشرو. وخليكم معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي باش تشوفوا الطريقة ان شاء الله. الطريقة ديالي اللي كندير الحمص انا، هانتوما المهم كلشي كيعرف يطيب، كلشي كيعرف يدير هادشي هذا، غير بنادم كيشارك شي ما كنشاركو هذا مع هذا. ونبقى حتى كنفركو حبه بحبه حتى نساليه. هانتوما وانا غنوريكم الطريقة كيف غندير لهم ان شاء الله يا ربي. خليكم معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي ان شاء الله، ونرجع معاكم. انا غنرجع معاكم ان شاء الله. كيجي هاد الحمص كيجي لذيذ، كيجي تبارك الله غزال ملبن، كيجي المريقه ديالو خاثره، كيجي بحال المرقه ديال الطاجين ديال اللحم ان شاء الله يا ربي. انا من بعد ما كملت الحمص ديالي بالتفريك، انا كملته بالتفريك وغسلته من داك القشرة ديالو. عندي هنايا حبه ديال البصله غنحكها، حبه ديال مطيشه. وخليكم معايا تبعوا الطريقة ان شاء الله يا ربي. رجعت معكم بطول الطاوه ديالي. هنا انتم تشوفوا الحمص. عندي هنا العطريه، عندي معلقه صغيرة ديال السكينجبير، راس المعلقة ديال الكمون، ومعلقة صغيرة ديال مع مرش ديال الابزار، والتحميره، الخرقوم، الملحة كتبقى على حسب الذوق دائما ان شاء الله. عندي هنايا 3 دروس ديال الثومه حكيتهم. ايوا البصله مطيشه ها هي فين اللي حكيتهم تما البصله مطيشه. عندي الكاس ديال الزيت مخلطه البلدية والروميه. الربيع حتى التالي غندير شوية ديال الربيع. دابا انا غنشعل البوطه ونقصها ونخليها طيب، خاطر الحمص دغيا كيطيب، كيجي لذيذ وكيجي رائع تبارك الله، كيجي غزال. عندي السيترو ديال الماء، هانتي تشوف شنو ما لقيتوش كامل، بقى من شي 4 كاس. دابا انا غنسد عليها. عندي عفوا 2 ديال المزيودات حرين، الحمص ديالي طاب. دابا غندير هاد الربيع اللي كان عندي في المجمد كما كتشوفوا.